خيمة بها يا سحب المدايم، يا حيها المالك على ضمي البيت، يا خيمة بها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة بها يا سحب المدايم. السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. طاب مساءكم. الليلة في ليلة جميلة بإذن الله نلتقيكم ونلتقي جميعا في أمسية رائعة مع نجوم الإعلام الجديد. نبدأها مع نجم مهتم بالإعلام، مخرج ومصور ومقدم برامج، قام بإخراج عدة برامج من أبرزها بشائر على يوتيوب، وقدم البرنامج الرمضاني سمبوسة ضايعة. من موظفي جامعة الملك خالد، له حضور مميز في برامج التواصل الاجتماعي ومن أبرزها اليوناو. رحبوا معنا بالنجم فارس بن يحيى الكاسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سمبوسة ضايعة. السمبوسة أكلة مهمة على أي سفرة رمضانية. لو جلس الواحد على السفرة وما لقى السمبوسة موجودة يحس في حاجة ناقصة أو ضايعة. من هنا جت فكرة سمبوستنا، وفي هذا البرنامج عندنا 3 جوانب لأشياء مهمة ضاعت علينا في رمضان. تعالوا معنا نشوف وش هالأشياء. إذا جيت الواحد أقول له إيش رأيك نخلص لنا شغلة معينة، يقول يا أخي رمضان ما في وقت وصايمين ومن هذه الأعذار. وتجي تشوف خوينا وصاحبنا هذا ما شاء الله طوال النهار متسدح وفي الليل مسبب زحمة في ملعب الطايرة. عندك نهار رمضان ممكن تساعد أهلك وتجيب لهم الشغلات اللي يحتاجونها وتحافظ على وقتك، إما بقراءة القرآن أو قراءة كتاب مفيد. وفي الليل ممكن تجلس مع والدينك أو مع أهلك أو مع زوجتك. بعدين انت اللي شاغل اهلك من 2 الظهر يسوون لك سفره طويله عريضه تحسسني انك بتقلب مشروع حفظ النعمه. ما شاء الله مسكينه امك واختك وزوجتك، لا انت اللي ساعدتهم ولا انت اللي خليتهم يستفيدون من وقتهم. رمضان موسم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يمكن البرنامج ذكركم في اجواء رمضان والسمبوسه والاشياء الطيبه. اول شيء اسعد الله مساكم بكل خير وبيض الله وجيهكم على هذا الحضور الطيب. وأنا أطالب الناس اللي برا أنهم يدخلون ويتواجدون معنا في المسرح وفي الكراسي اللي موجودة هنا، إن شاء الله أنهم يجون. طيب، أول شيء أشكر الله عز وجل، ثم أشكر خيمة أبها الدعوية السياحية في أنهم استضافونا هذه الاستضافة الطيبة، وأسأل الله عز وجل أن يكتب أجرهم على ما قدموه وعلى البرامج والأشياء اللي سووها ولا زال يعني مستمر إلى نهاية هذا الشهر. في عندي شيلة بسيطة. تبغون شيلة؟ تبغون شيلة؟ تتحمسون ولا خلونا نقفل الموضوع من البداية؟ تتحمسون إن شاء الله؟ والله ما سمعت ردود حماسية. تبغون شيلة؟ طيب طبعا الشيلة هذه تعرفونها كلكم. شاقني جوا الجنوب وهواها يوم جيت بها عروس الجنوب، والضباب يعانق جبالها، والله اني ميت في هواها، حبها في القلب بين الضلوع، وانزعج لو ينزعج بالها، من كثر ما يسقي الغرس ماها، جلاها من كل حدب وصب، من تضايق خاطره جالها. وسلامتكم. صاحب اذنكم يا الربع اللي برا، والله ودنا يجون يحضرون معنا هنا. طيب فيه موقف، طبعا الموقف هذا يعني في نهايته فيه سؤال،
وباذن الله اللجنه المنظمه هنا ما بيقصرون، بيعطونكم جائزه، ويعني اللي بيجاوب عليه اجابه طيبه يعني ما بيقصرون معه. طيب فيه معلم سأل طالب سؤال، يقول اعطيتك، يعني المعلم هذا يسأل الطالب يقول اعطيتك 3 تفاحات، يعني تفاحه وتفاحه وتفاحه، كم مجموع هذه التفاحات؟ فأجاب الطالب بكل ثقة وقال ايش؟ كم عددها تتوقعون؟ 3. قال هذا الطالب 4. المدرس هذا استغرب، يعني كيف أعطيك 3 تفاحات وتقول لي 4؟ أعاد عليه السؤال وكرر عليه السؤال هذا، نفس الإجابة. قال كم؟ قال 4 تفاحات. طبعا المعلم خلاص يعني نفض صبره، يقول إلى هذه الدرجة ما عرفت أوصل الرسالة ولا عرفت يعني أبين لهم الشرح، يعني لهذه الدرجة أنا سيء، يعني بعض الناس يشك في قدراته وكذا. أعاد عليه السؤال مرة ثانية، قال نفس ليش؟ نفس الجواب. المدرس فكر في طريقة ثانية، قال دامهم أطفال وكذا بنجيب لهم حاجة حلوة، قال بعطيه فراولة وبشوف كم بيعطيني الإجابة. أعطاه كم؟ فراولة وفراولة وفراولة، كم؟ 3. إيش تتوقعون إجابة الطالب؟ قال 3. لا، هنا لا، قال 3 فراولات. المدرس فرح، قال الحمد لله ما ضاع تعبي ولا جهدي ولا راح منه شيء، الحمد لله. المدرس فرح بالإجابة هذه وقال الحمد لله، يعني كويس إنه عرف الإجابة. باقي في خاطره إيش؟ 4 تفاحات. خلني أعيدها عليه. قال أعطيتك تفاحة وتفاحة وتفاحة، كم الإجابة؟ لا زال الطالب مصر على إجابته كم؟ 4 تفاحات. المدرس في لحظة غضب قال كيف جت ال3 تفاحات 4 عندك؟ الطالب أجاب بإجابة بريئة، قال أنت أعطيتني 3 تفاحات وأمي في الصباح أعطتني تفاحة وحطتها لي في الشنطة. طيب انتهت القصة. من هو اللي بيطلع وبيعطينا إيش الفائدة خلاص من هذه القصة؟ عادي اللي بيرفع يده ولا يختارون؟ تختارون يا منظمين؟ ما في أحد، إيش فيهم راحوا؟ ها تفضل يا إيه تفضل. نختار واحد ثاني عشان تقيمون الإجابة بس. واحد ثاني يا الرب. واحد ثاني تفضل يا لا خلاص 2 معليش الباقيين. حياك الله، كيف الحال؟ عرف باسمك؟ اسمي عبد الله القحطاني. عبد الله القحطاني. ونعم يا عبد الله. ناخذ الثاني من مازن فرح الفيفي. ونعم. طيب ايش استفدت من الموقف؟ ايش اللي جاء في بالك؟ ايش قراءتك للقصة؟ الله تفضل عطنا اي شيء في بالك. يعني ليش الطالب اصر على هذه ال4 وليش المدرس زعل في البداية؟ عشان يمكن كلها في الصف ولا كذا يوم زعل المدرس. نبغى إجابة أقوى شوي. ما عنده إجابة الربع. في حد يجي مكانه؟ عندك إجابة؟ في اختيارات ولا؟ ما في اختيارات، أنتوا قراءتك للقصة. طيب اعطوه صفقه، يستاهل، بيض الله وجهه وبيض الله وجهك. لا انت يا عبد الله، الله يسلمك. طيب بالاخ ان الشخص هذا جاوب على قد السؤال، هو ما قال كم اعطيتك، قال كم عندك من اول. لانه هو قال كم عندك، عنده 4 اللي هو اعطتها حقت امه وال3 اللي اعطاها المدرس. هذا اللي بيض الله وجهك. اعطوه صفقه يا الرب. في اجابه كذا قريبه مره. تعال انت يا ايه
أحد بيجي؟ طيب تفضل يا أبو شماغ. أنت اللي ورا أنت اللي رفعت يدك. إيه إن شاء الله أنكم ما نسيتوا القصة وكلكم مستحين، ولا ما عرفتوا تستنتجون من القصة شيء؟ طبعا تروا فيها فائدة قوية جدا ومهمة في تعاملاتنا وفي حياتنا اليومية أصلا. تفضل يا والد، تفضل. معليش وتروا مثل هذه القصص الواحد ترى يستفيد منها في تغييرات له نفسية واجتماعية. أرحب، كيف الحال؟ حياك الله. يا مرحبا، حياك الله. كيف الحال؟ عرف باسمك وعطنا الإجابة. الله يسعدك. أخوكم عبد الله سحاب الشهراني. ما عليك زد. بالنسبة للإجابة هذه فيها عدة فوائد فيما أرى أنا. أول فائدة أن الإنسان لا يستعجل الإجابة، قد تجي أو لا تجي من أول محاولة. الإنسان اللي قدامك قد يمكن إنه ما فهم السؤال، فعليك أن تعطيه سؤال وتعطيه فرصة أكثر من مرة، لأن قد يكون الإجابة موجودة وأكثر مما تتوقع. 2، على الإنسان أو اللي يسأل سؤال مباشر ويحاول إذا ما فهم أول مرة من السؤال إنك تغير صيغة السؤال. يعني الرجل قال له أو المدرس كم عندك تفاحات، فالولد من نباهته أعطاه الموجود عنده واللي موجود أو أعطاه المدرس، بينما المدرس سأل عما يعلم هو. ولا لو أنه كم أعطيتك تفاحات كان قال له 3 أعطيتك تفاحات، ومفروض المدرس لما نجاوب بالفراولة أو 3 فراولات يعرف إنه فيه أن الإنسان متلقي السؤال عنده لبس، يجب عليه أن يغير طريقة السؤال. هذا فيما ممكن فيه معلومات أكثر، لكن هذا ما وجد. بيض الله وجهك. ناخذ الإجابة الثانية بسرعة. عطنا الإجابة السريعة. الإجابة أن الطفل متربي على الصدق، فهو أعطاه الصدق. أول ما أعطاه 3 فراولات أجاب بصدق أنها 3 فراولات، بعد ما أعطاه الرابعة علمها أن عنده واحدة من أمه. بيض الله وجهك. إذن ناخذ إجابة الوالد عبد الله بن سحاب الشهراني. عبد الله، بيض الله وجهك. ولا أنتم اللجنة إذا عندكم جائزة للوالد عبد الله فالله يبيض وجهكم، ولا أنتم يا الباقيين. طيب الفائدة من القصة هذه، أعطوهم صفقة بالله. يا عبد الله تفضل هديتك. الفائدة من القصة يا الربع وبختم، لا تحكم على وجهات نظر الآخرين، ولا تحكم على ردودهم، ممتاز، إلا بعد ما تعرف الدوافع والخلفيات وراء الموضوع. بيض الله وجهكم، وأسأل الله عز وجل أن كما جمعنا وإياكم في هذا المكان أن يجمعنا وإياكم في الجنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خيمة أبها يا سحاب المدايد، يا حي همالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. فريق يقوم بإنتاج المقاطع الهادفة والفكاهية، يهدف لنقد أخطاء المجتمع بكل احترام. اللي راح يعرف بالفريق وهو اللي راح يعرف بالفريق شارك في تقديم عدة حوارات في خيمة أبها في السنوات ال3 الماضية، مقدم حفلات وموظف في شركة الاتصالات السعودية وخطيب بأحد الجوامع. خلونا نشوف الفيلم، ننتظركم.
رحبوا معنا بعضو فريق بصمة الأستاذ علي آل سيف. شكرا لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير ويبيض وجيهنا ووجوهكم يوم نلقاه. نسأل الله يجمعنا وإياكم في رضاه ويجمعنا في الجنة. أولا أحييكم وأشكر لكم حضوركم، وأسأل الله يتقبل منا ومنكم كل خطوة خطوتموها إلى هذا المخيم. أشكر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها على هذه الفعالية المميزة التي يقطع لها الكثير الفيافي والخطوات والكيلوات حتى يحضر فعالياتها، رجالا ونساء صغار وكبار، أسأل الله لا يحرمهم الأجر. دعوني أقدم مقدمة بسيطة حول مسمى بصمة. كل إنسان منا في الحياة، وخاصة نحن الذين نرغب أن يؤجرنا الله عز وجل على كل شيء نقدمه، نحن المسلمين، يرغب كل إنسان أن يختم الله عز وجل له بخاتمة خير، أو على الأقل أن يتذكر كل فترة أن له بصمة في حياته قدمها طاعة لله عز وجل، أو واسى أحدا، أو قدم خدمة لأحد، أو شارك في تعديل خطأ في المجتمع، أو قدم برنامج معين، أو مقطع، أو لقطة، أو حتى من خلف الكواليس. المهم أن له بصمة في هذا المجتمع وفي هذه الحياة يلقى بها الله عز وجل يوم أن يلقاه. على كل فرد منا أن يضمر في نفسه عملا يقابل به ربه يعلم أنه بصمة له في حياته، بصمة خير. أنتقل إلى فريقنا ونسأل الله أن يجعلنا وإياكم عند حسن الظن. الفريق أحبتي في الله أعرج به على سريعا. هو بدأ بشخص واحد كان يصور في الانستغرام مقاطع خاصة له بجواله الخاص، يمنتجها ويخرجها للناس. اتفق مع أحد أصحابه، وطبعا الذي بدأ الفريق هو الأستاذ عبد الإله بن محمد ابن مقبل اليزيدي، نسمع له تحية فهو غائب لظرفه. هو من بدأ الفريق، وكان الفريق بسيط جدا مكون منه هو فقط لا غير. ثاني فيديو تقريبا هو في شهر 1 عام 36 أو شهر 12 عام 35 بدأوا، ثم تقدم معه الأستاذ علي عوض الشهراني وهو مخرج فريق بصمة، وبدأوا في إنتاج المقاطع تقريبا 6 مقاطع. ثم دخل معهم الأستاذ عبد المجيد بن أحمد آل محي يعني مسؤول عن الضوء ومسؤول عن بعض الزوايا في الإخراج وفي إخراج الفيديوهات. ثم دخلت معهم أنا مؤخرا محدثكم، ونسأل الله جميعا أن نكون عند حسن الظن. الفريق يهتم بإنتاج المقاطع الهادفة التي تعدل سلوكيات خاطئة في المجتمع، أو تدل على فضيلة، أو تحيي سنة قد اندثرت. نركز على مسألة الأخطاء. الكثير من أخطاء المجتمع يتناولها بعض الإعلاميين وليس الكل، وأنا أشرف أني الليلة في كوكبة جميلة جدا سبقونا في الإعلام، منهم من خرج الأستاذ الذي تقدم قبلي، ومنهم من لا زال سيخرج بعد قليل. هم سبقونا بكثير وبمراحل كثيرة في هذا الفن، وسأل الله يأجرهم ولا يحرمهم الأجر. ولكن البعض الآخر تجده أنه يتناول هذه الأخطاء في المجتمع بما يسمونه طقطقة، أو أنه يتكلم سلبيات زيادة عن اللزوم ولا يخرج حلول. نحن في الفريق ولا نزكي أنفسنا على الله خرجنا مخرج آخر، وهو نقد السلبيات بكل أدب واحترام، وأيضا تقديم حلول لها. هذا هو سبب يعني تكوين هذا الفريق، ونسأل الله أن نكون وإياكم عند حسن الظن. المسألة الثالثة من فضل الله عز وجل علينا أننا شاركنا ولله الحمد والمنة في كثير من الفيديوهات مع مكتب التعاوني بالشعب، وكانت بداياتنا خاصة في المكاتب التعاونية، ثم تشرفنا في هذا المساء الجميل، بالعكس في هذه الصيفية الجميلة مع الإخوة الزملاء، وهم من أخرجوني إلى الجمهور ولا أنسى فضلهم بعد الله عز وجل، وهم المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات في أبها، وخاصة في هذه الخيمة المباركة. تقدمنا معهم الفيديو اللي رأيتوه قبل قليل، صور خصيصا للخيمة وأنتج للخيمة، وعنوانه عين باتت تحرس في سبيل الله. رأيتم كيف يعانون، كيف يتقدمون إلى المشاق وإلى الصعاب وفي الظلام وبين الهوام وبين الوحوش، يتركون أبناءهم وأهليهم طاعة لله عز وجل، ثم ذودا عن حمى هذا الوطن وطاعة لولي أمرهم. نسأل الله أن يحميهم وأن يتقبل موتاهم شهداء، وأن يشفي جرحاهم، وأن يحفظ حيهم. هذا موجز بسيط عن فريق بصمة، ونسأل الله أن نكون وإياكم عند حسن الظن.
أشكركم ثانيا وثالثا، وفقنا الله وإياكم ما يحب ويرضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خيمة أبها يا سحاب المدى، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة أبها يا سحاب المدايد، يا حيها مالك على ضمي البيت. طالب إعلام مهتم بالإعلام ومدمن لبرنامج تويتر، يحب الأشياء القديمة، مقدم برنامج سبحة على اليوتيوب، يبحث عن الجمال في أي فكرة من أي شخص ويحب أمه. نترككم مع المشهد، عفواً المقطع. من خلف التجاوزات دعوة لاستقامة الحياة، دعوة لمعرفة الله. الكلام اليوم عن أجمل معاني الحياة وعن أجلها، عن أحق ما قيل عن الله. الله يا أعذب الألفاظ في لغتي ويا أجل حروف في معانيها. الله أحسن ما نتلوه، أجمل ما يروي ضمائرنا طهرا ويسقيها. ما في أحد يلف راسه لهالوجود وما يتعجب من عظمة الله. ليش هالنجوم؟ وليش أصلا ما تطيح هالنجوم؟ ليش ملايين الكواكب؟ الكون مشحون بأسرار إذا حاولت تفسيرا لها أعياك. ما أصغينا إلى حفيف شجر ولا ترنم طائر ولا خرير ماء إلا شهدت بأنه الله. في كل شيء له آية تدل على أنه واحد. عباد الله غيرنا كثير، لكن ليس لنا رب سواه. سبحان من لو سجدنا بالعيون له، على سن الشوك والمحمى من الأبر لم نبلغ العشر من معشار رحمته، ولا العشير ولا عشرا من العشر. الله أحق من ذكر وأحق من عبد وأحق من حمد وأحق من شكر، أرأف من ملك وأعدل من حكم، لأنك الله لا خوف ولا قلق ولا غروب ولا ليل ولا شفق، لأنك الله لا صحراء تسحقني أمشي وفوق ظلالي يمطر الودق. رحبوا بالنجم سالم بن سعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكم مني سلام من فؤادي، كماء المزن يهمي كل وادي. لكم مني سلام لو رأوه الناس يزهو لمدوا نحوه كل الأيادي، ولكني أخص به أناسا هم الأقمار من بين العباد. هي 3 أبيات لكن اختصارها أنكم أنتم أقمار أبد يا طوال الأعمار. زي ما شفتوا سبحة قبل شوي، سبحة له هدف معين، وبما أنه انعرض فأنا بأتكلم عن هذا الهدف. الهدف باختصار أنه يقدم الأدب، حتى لو كان الأدب القديم شعر، ولكن بصورة يتقبلها الجميع. احنا مشكلتنا أن أصلا بدينا نتنازل عن العروبة من زمان، من أيام لا تخافي لا تخافي. ما تعلمنا التاريخ الصحيح، ما تعلمنا الأدب الكويس. أي شيء وأي مجال في الحياة يدخل فيه الأدب، ممكن يدخل فيه الشعر، ممكن يجمله بعد الشعر. إذا تكلمنا عن الله سبحانه وتعالى تقدر تجيب شعر. الشعر تطرق لهذا الموضوع، عن عظمة الله، عن مخلوقاته. لله في الآفاق آيات لعل أقلها هو ما إليه هداك، ولعل ما في النفس من عجب عجاب لو ترى عيناك. لأنك الله لا صحراء تسحقني أمضي وفوق ظلالي يمطر الودق. الأدب والكلمة الجميلة والشعر ظهرت في مدائح نبوية.
شهم تشيد به الدنيا برمتها على المنائر من عرب ومن عجم. أحيا بك الله أرواحا قد اندثرت في تربة الوهم بين الكأس والصنم. اللهم صل وسلم على محمد. الأدب والشعر كان لها يعني ثقل ووزن في عزة المسلمين وحماس المسلمين. حسان بن ثابت تعرفونه، يمدح النبي يقول: لما رأيت أنواره سطعت وضعت من خيفتي كفي على بصري خوفا على بصري من حسن صورته فلست أنظره إلا على قدري. الشعر تطرق للأشياء الجميلة، للأشياء حتى النفسية. يعني يقول لك: وإني امرئ للناس ضحكي ولي وحدي تباريحي وحزني. كان يبعث الأمل للناس، قال: السماء كئيبة وتجهما، قلت ابتسم يكفي التجهم في السماء. الأدب والشعر دخل حتى في الأشياء البسيطة جدا، حتى خصص لها أبواب. العيون، العين، عيناك قد دلتا عيناي منك على أشياء لولاهما ما كنت أدريها، والنفس تعلم من عيني محدثها إن كان من حزبها أو من أعاديها. دخل في أشياء بسيطة جدا في الحياة، مثلا الأخوة. علي بن أبي طالب رضي الله عنه يقول: إن أخاك الحق من كان معك، ومن يضر نفسه لينفعك، ومن إذا ريب الزمان صدعك شتت فيه شمله ليجمعك. وفي نفس هذا الباب: تقضي المروءة أن نمد جسومنا جسرا فقل لرفاقنا أن يعبروا. ينبذ العنصرية الشعر تماما كما ينبذها القرآن وتنبذها السنة. الشعر أيضا دخل في أشياء طريفة، مثلا البخل. أحد هنا اسمه عثمان يا جماعة؟ أحد اسمه عثمان؟ زين، يقول لكم في واحد شيخ علم نزل يتمشى، وفيه واحد اسمه عثمان عنده مقهى، يعني يبيع مويه، يبيع شاهي، يبيع أشياء زي كذا. جاء عنده قال له: أبغى شاهي يا عثمان. عثمان يدري أن الشيخ هذا طفران ما عنده شيء، قال له: ما عندنا، ما سوينا شاهي اليوم. قال: طيب مويه؟ قال: ما عندنا مويه اليوم. قال له مباشرة: الماء في بيت عثمان له ثمن، والماء يا صاح لا يعطى لإنسان، فاتفل على كل عثمان تقابله إلا الخليفة عثمان بن عفان. أحد اسمع عثمان هنا يا جماعة؟ أشياء مثلا يدخل في أشياء الشعر جميلة. يا أخي، من اللي ما يبغى أشياء جميلة لنفسه؟ مثلا أبو نواس إنسان غريب، شاعر غريب، ما حب في هالدنيا من الشهوات البارزة، يعني ما حب المال، النساء مثلا، الزواج، حب الخمر، ويكتب قصائد عن الخمر. يعني لدرجة أنه قال: دع المساجد للعباد تسكنها وطف بنا حول خمار ليسقينا. ما قال ربك ويل للذي سكر، لكنه قال ويل للمصلين. هذه تجاوزات الشعراء، أشوف وجيههم تغيرت، تجاوزات من الشعراء. مثلا أبو نواس هذا يعني فرصة نقول قصة. أبو نواس مرة جاء عند بيت هارون الرشيد. هارون الرشيد كان عنده زوجة اسمها جنان. جنان هذه أكثر واحدة من زوجات هارون الرشيد اللي يحبها. قال أبو نواس: بدخل على هارون الرشيد. جاء الحاجب قال له: اسمع، اليوم الدور على جنان، يسميها خالصة لأنها خالصة الحب، فما بيطلع لك. قال: بأنتظر. قال: انتظر. أنتظر أنتظر أنتظر، والله ما عنده أحد. قال: لقد ضاع شعري على بابكم كما ضاع حلي على خالصة. رمى هالكلمة مسكين ومشى. الحاجب اللي عند الباب حفظ البيتين، وداها عند خالصة هذه. قال كذا كذا كذا. طرقعت، راحت عند هارون الرشيد، قالت: يهجوك في الشطر الأول ويتغزل في حرمك في الشطر الثاني. قال: جيبوا العدو وجيبوا قاضي القضاة. وجاء أبو نواس قال له: وش مسوي أنا عشان تجيبني؟ قال: أنت تعرف. قال: أنا ما سويت شيء. قال: لقد ضاع شعري على بابكم كما ضاع حلي على خالصة. قال: هذا الكلام أنا أبد ما قلته. قال: وش قلت؟ قال: قلت لقد ضاء شعري على بابكم كما ضاء حلي على خالصة. قال: أطلقوه لفطنته.
بعض الناس من ذكائه حتى أخطاء تمشيها. قاضي القضاء اللي كان قاعد قال هذا بيت نزعت عيناه فأبصر، طاحت العين وجت الهمزة أفرج عن أبو نواس. الشعر كان عزيز، يعني مثلا عبد الرزاق عبد الواحد يقول: لكننا حين يستعدى على دمنا وحين تقطع عن أطفالنا السبل نضج، لا حي إلا الله يعلم ما قد يفعل الغيظ فينا حين يشتعل. فرصة أن نقول من النهايات الوخيمة، نهاية وخيمة للمعتمد بن عباد، حكم الأندلس، وكان الرجل مبذر جدا، وهذه من الأسباب اللي أسقطت حكمه. كان مبذر جدا لدرجة أن زوجته اسمها اعتماد، ما كان اسمه المعتمد، بس أنه تزوج هذه يسمى نفسه المعتمد نسبة لها. كيف تزوجها أصلا؟ كان تمشى مع شاعرة اسمها ابن عمار، ورمى بيت المعتمد، قال: صنع الريح من ماء الزرد. ابن عمار ماشي ولا هو مفكر، يبغى يكمل البيت الثاني. ما كانت جارية هناك واقفة قالت: أي سيف لقتال لو جمد، يعني أي سيف بيحارب لكن يبغى له صامل. أعجبته فطنة هالحرمة وتزوجها، واسمها اعتماد وسمى نفسه المعتمد. المهم أنه تزوجها صار يدلعها دلع عظيم، يعني لدرجة أنها قالت: أنا أبغى أمشي على العطور. قال خلاص، جهزوا لها الأندلس كلها بطين وفرشوا عليها الكافور والعطور ومدري ايش، قال يلا امشي. جاء حاكم قشتالة يبغى يغزو الأندلس، المعتمد طلب فزعة من يوسف بن تشافين حاكم المغرب، لبى النداء وجو حاربوا حاكم قشتالة ودمروه، أبعدوه عن الديرة. بعد هالسالفة جاء يوسف بن تشافين شاف الأندلس، قال: وش هالديرة؟ ديرة عظيمة طبيعة. قال: والله يوم شفت الأندلس ما كني حكمت أبد. فقرر أنه يغزو الأندلس. المهم أنه يوم جاء يبغى يغزو الأندلس قاومه المعتمد، دخل بالغصب أخذ الأندلس، أخذه وأنسجن. بناته صاروا يشتغلون وزوجته صارت تشتغل في بيوت الناس تنظف لهم، وتحولت الحياة. كان في سجن أغمات، جو بناته يعايدونه، وهو طالع أصلا من الأندلس لحقه شاعر اسمه ابن اللبانة، قال: حان الوداع وضجت كل صارخة وصارخ ومفداه ومن فادي. راح السجن، جو بناته في يوم عيد يعايدونه، شاف حالتهم زي كذا، قال بيتين، قال: فيما مضى كنت بالأعياد مسرورا، فيما مضى كنت بالأعياد مسرورا، فجاءك العيد في أغمات مأسورا، ترى بناتك بالأطمار يغزلهن كأنها لم تطأ مسكا وكافورا. وسبحان مغير الأحوال يا جماعة. كلامي كل هذا يا جماعة، أتحدى واحد فيكم من الأبيات ولا من الأشياء اللي سمعتها مني واحد ما أعجب شيء. اللي ما أعجب شيء فيه أنت، يعني مثلا أعجبك شيء، الكلام الجميل دائما يدخل النفس يا جماعة. فهذا هدف برنامج سبحة، أنه يقدم الأدب والأشياء التاريخية العظيمة الأصيلة بطريقة يقبلها واحد عمره 5 سنوات 6 سنوات. وسلامتكم يا جماعة. يا سحاب المدايم، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة أبها يا سحاب. متفرغ للإعلام وممثل ومقدم مسرحي، له اهتمامات بالرياضة مثل السباحة وكرة القدم وغيرها. شارك في عدة برامج على قناة بداية، منها زد رصيدك 4 والمضياف، وله مشاركات في قناة الواقع في برنامج المدهال. له عدة برامج متميزة، له مشاركات مميزة في عدة برامج عبر وسائل التواصل الاجتماعي، من أبرزها الانستغرام والسناب شات. خلونا نشوف الفيلم. عزلني كذا والله.
بس لازم يكون عندك اسلوب على الاقل عشان تشارك في البرنامج. نتشرف بك وتعلمنا وانت بالاسلوب لازم يكون عندك اسلوب عشان تشارك في البرنامج. كيف اسلوب؟ علمني. اوكي اعلمك اسلوب. تعلمنا. كيف اعلمك اسلوب انا كيف اعلمك اسلوب؟ اذا كنت جاي كذا بهالطريقه بهالهمجيه قاعد تتلفظ علينا وش قاعد تقول؟ قاعد تتكلم انت من تحت لتحت. انا عارف حركات هذه جد والله. طيب الواحد لازم يكون عنده اسلوب والله جد. على عيني وراسي. نتعلم ابشر ولا يهمك. طيب حمش رحبوا معنا بالنجم سلطان الفيفي. أنا أقول قبل ما يبدأ سلطان، أنا ودي أطلب منه طلب، نبغاه يعطينا الموقف اللي في خيمة أبها واحد. تلبيه؟ أبد تحت أمرك. الله يسعدك إن شاء الله. أول شيء السلام عليكم. الله يسعدك يلي رفعت صوتك، قول آمين. ايوه كفو. السلام عليكم. بيض الله وجهكم. الله يسعدكم ان شاء الله ويوفقكم ويسعد القائمين على خيمة أبها من 1 إلى 2 إلى 3 إلى 4 إلى 5 إلى 6 إلى 7 وإن شاء الله إلى ما لا نهاية. ما شاء الله تبارك الله. أنا أشوف في تطور، في أشياء إضافية. أنا حضرت الخيمة أبها 1، حضرت خيمة أبها 2 3 و4 و5 و6. الله ما كتب لي إني أحضرها لظروف، فالله يسعدكم إن شاء الله. طبعا أنا والله ماني بشاعر ولا منشد عشان أقدم لكم الأفضل والشيء اللي تستمتعون فيه، لكن أنا بصراحة جاتني الدعوة اليوم العصر وحبيت، لفت نظري موضوع كنت أتكلم فيه في السناب شات اللي هو موضوع الأخت شذا الله يرحمها، أتمنى الكل يدعي لها، اللي توفت في الخرج بعد طبعا كانت مفقودة لمدة 2 يوم وتوفت. فأنا اللي جذبني في الموضوع قمت اليوم الساعة تقريبا 10 الصباح حصلت الهاشتاج ترند، دخلت أشوف إيش اللي الهاشتاج اللي هو هاشتاج شذا الفيفي. تابعت الهاشتاج حصلت في صورة للبنت شذا بعد وفاتها طبعا في أحد الخزانات في الخرج. فوالله العلي العظيم إنها دمعت عيني. أنا وأنت واللي يسمعني وأي شخص ما يتمنى أن يصير له حالة وفاة أو مرض وتنقل الصورة في جميع برامج التواصل الاجتماعي. والكثير تكلم عن الموضوع هذا لموضوع تصوير المصائب الحوادث. والله العلي العظيم أنا أتمنى بصراحة، هو موضوع المفروض أنه ما يذكر هنا، لكن من باب التذكير ممكن الأغلب منكم وصلت صورة فتاة عمرها 9 سنوات متوفية تداولونها الآن العالم ليبينون أنها توفت، خلاص توفت يعني بترجعها أنت بعد ما تناقل الصورة. فأتمنى وطلب مني لكل إنسان موجود هنا، يمكن الموجودين هنا فوق 3 إلى 4000 شخص في المخيم، لو كل واحد منا طبق هالقاعدة في حياته ونصح الناس اللي حوله 3000 نصح كل واحد منهم واحد، طلعنا ب6000 طلعنا ب9000 طلعنا ب12000 شخص، انه ما نتناقل الصور هذه، ما نتناقل الحوادث، لانه انا لا تفكر فيك انت ولا تفكر في الشخص اللي بيشوفها ولا تفكر انه تجلب من هالصورة متابعين او تجلب من هالصورة سمعة انه انا اول شخص صورت الفتاة او صورت الشخص المتوفي او الحادث. لا والله، انت فكر في اهل المتوفي او اهل، يعني تعجز الكلمات. اقسم بالله اني اتكلم الان وقلبي متقطع على الفتاة وعلى الجرائم كثيرة. ممكن اخوي عادل مسعود في احدى حلقاته اللي هو في اليوتيوب برنامج ما يصير تكلم عن الموضوع هذا بالتصوير، وطلع فيها احد الشباب او احد الاباء توفوا له 2 من اولاده، فيقول بعد فترة بعد ما وفاتهم جتني صورة اولادي وهم مدهوسين دهس. يشوف الان يعني بعد فترة تذكر الموقف هذا. فانت ممكن انت تساهم في نشر هالصورة، ممكن انا اساهم في نشر هالصورة، فما يجوز. تخيل ان الصورة وصلت الاب او ام هالفتاة او هالانسان او هالولد وتدعي عليك لحظة حزن، والله يستجيب الدعوة وتجيك نفس المصيبة وتطالع لو والله صورة اهلك او اقاربك
امامك والعالم جالسين يتناشرونه عشان يزيدون متابعينه وعشان العالم تشوفهم. فهذا الموضوع والله العلي العظيم اللي حبيت اتكلم فيه. والمعذره ادري انكم في خيمه وفرح وناسه، بس فذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. والله يسعدكم ان شاء الله ويوفقكم. اما من ناحيه طلب اخوي بندر، فخيمه ابها واحد. طبعا هذه من المواقف اللي انا افتخر فيها واتذكرها الى يومك. اللي هو خيمه ابها واحد كنت ابيع عند البوابه دهن عود وعطور. كانوا يمرون بعض الشباب ويتريقون فيني، والله تبيع عطور ليه؟ محتاج ليه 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 ليه؟ فالحمد لله اللهم لك الحمد، خيمة أبها 7 اللهم لك الحمد صرت ضيف فيها. فهذا ما نستغرب أنه أحد من الشباب الآن الموجودين هنا، الله يسعدكم، ما استغرب من أحد الشباب من هنا يكون طيار، يكون ضابط، يكون مدرس، يكون طبيب. كل واحد يشتغل عن نفسه، يجتهد، اشتغل، أهم شيء الشغل ما يكون حرام والشغل مو بعيب. والله يسعدكم ويوفقكم وبيض الله وجهكم على الحضور. يا خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. إمام جامع التركي بخميس مشيط، وكيل شؤون الطلاب بمدارس صدى الإبداع، مقدم برامج ومدرب في تطوير الذات، مهتم باحترام الجاليات، له برامج على اليوتيوب ومن أبرزها ما يصير، ويعد الجمهور بعمل قادم على اليوتيوب باسم برنامج حبل. دعونا نشاهد المقطع التالي. لا لا لا، وانا ابوك الله يسعدك. حياك الله عيسى، ها حياك الله يا معلم، حفظك الله. هلا يا شيخ. والله يا شيخ الولد متغير علينا، له فترة مستواه في الدراسة نازل، يسوي أشياء غريبة، حتى الملابس حقته غريبة، واشترينا له ساعة يا طول العمر ما يخش فيها الموية، الحين دخل فيها الموية. لا حول. متأكد؟ والله هم تقوله. ايه الحين بقرا على قصيدة وشوف انت صادق ولا كذاب. تعال يا ولدي، تعال الله يصلحك. مالي بسم الله بس على العلم يا ولد، بس يا ولد. وقف دقيقة بالله، دقيقة فكر. لا حول ولا قوة الا بالله. يا كذاب يا كذاب، ابن ولد كذاب. اقرا عليه قصيدة. قلعك الله، انقلع وانت معه يا كذوب يا نمرود. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلي تتصنع المرض، ما فيك شيء وتدري إن ما فيك شيء، وتدري إن الناس كلها تدري إن ما فيك شيء، فليه تتصنع المرض؟ تعبت أهلك ووالدينك، ما تخاف إن الله يبتليك بهذا المرض. وعلى فكرة طال الزمن أو قصر، والله إنك مكشوف. وفي ناس توسوس وتتوهم إنها مصابة بالعين أو الحسد، وهذا مدخل من مداخل الشيطان، يبغى يخرب عليك راحتك اللي أنت فيها. وما يأتيك الشيطان من هذا الباب إلا إذا ضعف فيك التوكل على الله. بل رحبوا بالنجم عادل بن مسعود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير. أنا ما أدري هل هو نور المسرح أو نوركم اللي أعمى عيوني. أعمى عيوني، جبت العيد صح؟
الله يحييكم تحيات المطر. إذا جاء المطر الكل يستبشر، حتى الحشرات تخرج. فحياكم الله تحية المطر، وأهلا وسهلا بكم، ونعيد ونكرر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مني سلام والتحية عد ما وبل المخيل، عنا سلي فالقلوب ولا نقص مقياسها. كيف أموركم؟ طبعا بحمد الله وتوفيقه غيروا المقطع في آخر لحظة. كان في مقطع جلست أطلبه منه ما يخرج، فالحمد لله الذي سترنا وفضلنا على كثير من عباده تفضيلا. صلوا على رسول الله. جميع القبائل والجنسيات ربما جالسين معنا في هذا المكان، من قبيلة كذا وكذا، من قبيلة كذا وكذا، والنعم و70,000 نعم مليار بالجميع. اليوم في هذا الوقت وفي كل وقت إلى يوم الدين أفضل قبيلة على وجه الأرض هي أتقى قبيلة لله. أكرمكم عند الله أتقاكم. افتخر بقبيلتك إذا كنت تخاف الله. موقف جميل، جاني واحد سلم علي وسلمت عليه وخذت أخباره وأخذ أخباري ولا يعرفني ولا أعرفه، فقلت له عرفنا على اسمك. فقال معك فلان ابن فلان الفلاني، ذكر اسم القبيلة. طبيعي أي بشر حتى الجاليات في كل مكان والأجانب قدهم يعرفون الكلمة اللي تقال بعد القبيلة ونعم. قال لا تقولوا نعم إلا إذا دريت أني تجاوزت الصراط ودخلت الجنة، ذا الوقت قولوا نعم. فأسأل الله أن يجعلنا وإياكم ونعم من الذين يصاحبون النبي صلى الله عليه وسلم في جنات النعيم. هذه الفقرة الأولى. الفقرة الثانية قصة ولد. هذا الولد مثلي ومثلك، ربما كبير سن أصبح اليوم، وربما هو في الصف الأول بلحيته التي بيضت وظهره الذي يحدودب، لكنه كان إيش؟ ولد. هذا الولد ولد قبل ما يولد، ويوم تزوج الأب الأم كان يفرح ويقول إن شاء الله يجينا ولد، وهي تقول بنت لا إن شاء الله يجينا ولد. بسميه إذا جاني ولد على اسم جدي أو على اسم أبوي، أو بسميه فلان لأن الناس يعرفون اسمي إني أبو فلان. كان فرحان فرحان حتى حملت الأم. حملت كان يوديها المستشفى يتفقد هذا الولد يشوفه بخير، ها ولد ولا بنت، ما يعلم ما في الأرحام إلا الله، لكن في دراسات يعرفون في الأخير. مع الأيام مع الأيام مع الأيام مع الأيام مع الأيام صار في الشهر التاسع أو في الشهر الثامن، خلوه السابع. يوم إنه في بطن أمه في الشهر السابع، الأب ما يحضر مناسبات، والأم ما تروح التمشية ولا تروح السوق. ليه؟ تخاف على هذا الولد الجميل، الولد اللي منتظرينه يمكن القبيلة كلهم. ومع الأيام ومشى السابع الثامن التاسع، خرج هذا المولود بفضل الله جل وعلا. فرحانين، يرسل الزملاء في العمل أبشركم رزقني الله بإيش؟ مولود. يفرحون، دعاء مبروك، إيش بتسميه، حق التسمية و حاجات كثيرة أنتم عارفينها. هي قصة بس إنها حلوة في الأخير. وصل وسموه فلان، سموه عادل وفرحانين فيه. الله ولدي عادل إن شاء الله متى يكبر. حتى يوم صار يقول بابا يصوره أبوه ويرسله لإخوانه، صار الولد يقول بابا وتكلم فرحان فيه. ولدي ومن حق يفرح فيه، يشتري له أحسن ملابس. ربما يأتي الولد عند أبوه في أحسن مناسبة أو مناسبة رسمية، يجي يشل العقال والغتر يضربها في الأرض، ما يسيء له ولا يسوي له أي شيء. ليه؟ ولدي الحبيب. مشت الأيام، كبر الولد، صار عمره 2 صار عمره 3 صار عمره 5 صار عمره 6 والسابعة دخلوه إيش؟ مدرسة.
يجي الأب عند المدرس يقول تكفى ترى ولدي عنده صفة كذا وكذا، طوره فيها، عنده صفة كذا وكذا، انتبه ترى حساس، ويعطي نصائح من شان من؟ ولده. ومشت الأيام ودرس الطالب الجميل أولى ابتدائي، ثاني ابتدائي، ثالث ابتدائي، يجي الولد يشتكي يا أبوي المدرس قال كذا، قال إيش؟ بكرة أجيك المدرسة. ولدي لا أحد يتعرضه ولا يجيه، يحبه حب جمّا. كل أب يحب ولده، بس هذا الولد المميز اللي بتعرفون سالفته في الأخير يحب ولده، سنة ثاني ثالث رابع خامس سادس، فرح الأب فرح شديد لأن ولده صار إيش؟ أولى متوسط وخلاص كبير، بعلمها يمكن السواقة وتمشي الأمور، درس ثاني متوسط ثالث متوسط، يفرح الأب طلع الولد فين؟ أولى ثانوي، خلاص صار المسؤول عن البيت، صار جميل و المهم الأب يقول له ادخل علمي، شد حيلك، أبيك تصير مهندس، أبيك تصير ضابط، أبيك تصير مثل عمك فلان أو مثل الوزير الفلان و قصص كلكم عارفينها ومريتوا فيها. وأخيرا تخرج الولد بنسبة جميلة، وصار الولد ذكي وعبقري، يستغني عن أفكار أبوه، يستغني عن أهله، صار يعني له وجهات نظر، له توجهات لوحده، وله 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 وله. هذا الولد اللي تعبوا عليه يوم كان صغير، يوم العيد أبوه يلبسه غترة حلوة وعقال عشان يصير حب، حياة حب ما يقارب 23 سنة، ومع الأيام صار الولد مطنوخ وصار فكرة لوحده اللي أنتم عارفين. إلى آخر وقت جاء الولد تطور عنده الفكر واسترجل وتعلم على حسب وجهة نظره، تعلم وصار عنده معلومات يشوف انها صح، وصار عنده توجه يشوف انه صح، ابوي غلط، هلي غلط، الامام غلط، ولي الامر غلط، انا اللي صح. الى اخر لحظة وراح الشيخ وانتمى لداعش وخرج من دولته ورجع قتل ابوه. شفتوه؟ سيء جدا. ترون هذه قصة كل واحد ينتمي إلى فكر منحرف، كل ولد ينتمي إلى فكر منحرف، والله إن هذه قصته. كانوا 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 في الأخير يشوف أني أنا الصح، كفر أبوه، كفر إمام المسجد، كفر الشيخ، وكفر العالمين، وفجر نفسه ودخل جهنم. هل هذا هو الفكر الجميل؟ هل هذه هي وجهات نظرك؟ نسأل الله السلامة. فانتبه أن تكون صاحب هذا الفكر، وانتبه أن تكون مثل هذا الولد، وتذكر لأبوك جميلة وأهلك ودينك ووطنك. ومن هذا المكان وباسمي وباسمكم جميعا نقدم أجمل كلمات وأخلص الدعوات لإخواننا المرابطين على حدود البلاد. نسأل الله العظيم، جزاكم الله خير، نسأل الله العظيم بمنه وكرمه أن يجزيهم عنا خير الجزاء في خيمة، وننتظر البرامج والكاميرات شغالة والبراد من البوابات، والإعلاميين كانوا على المسرح، والتصوير فيما هو فيه، والصوتيات فيما هو فيه، وهم على الجبهة ينتظرون إما أن يقتل وإما أن يقتل في سبيل الله وفي سبيل الذود عن الوطن والأهل والأعراض. الله يبيض وجيههم ويجمل حالهم، الله يبيض وجيههم ويجمل حالهم. هذه الصفقات بإذن الله في ميزان الحسنات، وما ذلك على الله بعزيز. هذا تحمس. أختم وإن شاء الله ما أطيل. طلبوا الشباب مني قصة أقولها لكم، والقصة هذه نختم بها هذا المجلس، ويشهد الله من عالي سماه أني أفتخر أني أتكلم أمام هذه الوجوه الطيبة، ولي الشرف الكبير، لي الشرف الكبير أن يتكلم أمام هذه الوجوه الطيبة. أعرف فيكم من هو كبير سن يسوى قبائل، وبند 20,000 مليون إعلامي، وفيكم من هو فيه الخير والبركة، وفيكم من هو الشبل الصغير اللي أفضل من اللي خرجوا على المسرح، لكن قدمونا وقالوا لها عادل والشباب، وإن شاء الله نحن نسد عنكم. الله يرضى عليك. أبدأ لكم بالقصة ونختم فيها، وإن شاء الله أني ما كنت ثقيل عليكم، مع أني أعرف والله أني متأكد أنكم ودكم بالشيلات
ودكم بالموالات ودكم بالقصيد والضحك والونس، وجاي يهدر عليكم ذا المطوع. الله يهديه في الأخير إن شاء الله. بس أني خايف تخشع وما تبغى الشيلة. القصة جميلة. القصة تقول في ملك ذكي وفي خير شرواكم، كان ماسك له قرية. هذه القرية فيها جنود وزراء وأمراء، وهو الملك هو الرئيس، يطنخ منين؟ من راسه. أي أمر يقوله هو الأول، وليس بعد هذا الأمر شيء إلا أمر الله. فشاف أن الثلاثة أمراء وزراء اللي تحته على طول جتهم شوية عنطجة، جتهم شوية شوفة نفس، وجتهم شوية أو حب للدنيا، تركوا الآخرة ولا تفكروا في الأعمال الصالحة. إيش يبغون؟ يبغون الفلوس والجاه والمنصب والشهرة، وإني أنا الوزير الفلاني. مع الأيام شافهم هذا الملك وعرف أنهم على غلط أو على خطأ، فاستدعاهم الثلاثة أمام الرعية. قال الوزير الفلاني، قال سم طال عمرك. قال الوزير الفلاني الثاني، قال سم طال عمرك. قال الوزير الفلاني الثالث، قال سم طال عمرك. قال من هو اللي له الأمر في هذا المكان في هذا الوقت؟ قالوا أنت، مرحبا ومسهلا. قال طيب آمركم أمرا هو عليكم هين، وإن شاء الله أنكم طاعة وفيكم خير. الأمر تذهبون إلى البستان الفلاني، مزرعة ما يقال الله في المكان الفلاني. تروحون، واحد يأخذ هذا الكيس زنبيل أو كيس، أهم شيء أنه حاوية، والثاني والثالث كل واحد منكم يأخذ هذا الكيس، والثاني يأخذ هذا الكيس، والوزير الثالث هذا الكيس. تروحون البستان الفلاني، تملؤونها من ما لذ وطاب من البستان، تعبونها وتجيبونها ونشوف. قالوا بس. قال بس. قالوا تم. وهم رايحين الثلاثة، كل واحد يقول في نفسه يعني المدينة والقرية مليانة جنود وعمال ومن كل مكان ومن كل مهب ودب، ولا حصل إلا حنا الثلاثة الوزراء. كل واحد يقولها بينه وبين نفسه. الأول قال لكن ما له إلا اللي يرضيه. دخل البستان وقال أنا متأكد أن الملك غني عن الأشياء اللي بعبيها له، عنده خير في البيت، ما يبغى الخضروات ولا الفواكه، لكني بعبي له تراب أكرمكم الله إلى فوهة هذا الزنبيل وهذا الكيس، وبعدين أحط موز وتفاح، وإذا قال أشوف أوريه مليان وهو كله تراب. وراح فعل نفس الشيء، عباه تراب ومن فوق خرج. تصفيرة حلوة. وش اللي المهم عبى الكيس وجنب. دخل الثاني قال والله شف، أنا خايف أسوي مثل الأول ويقول الملك بيده كذا ويحصل تراب، لكن له مني أعبيها فواكه وخضروات وحشيش من اللي موجود في المزرعة، الشين والزين، الشين تحت والزين فوق. إذا قال كذا والله موز، بس الموز شين. إذا قال كذا لا والله جرجير، بس ما تدري شو الجرجير. سوى نفس الشيء، عبى، أخذ من الحشيش اللي موجود طرف المزرعة لين عباه وحط لي فوق. طيب جاء الثالث، دخل الثالث قال والله أكرمني الله أنه هباني وزير، وأكرمني الله بذا الملك الطيب اللي طلبني هذا الطلب، وأنا قادر على أن أنفذ هذا الطلب. والله أني لأخش المزرعة ولا أملأ هذا الكيس من أفضل ما لذ وطاب. دخل، أجمل الموز والتفاح والرمان والعنب جميع الفواكه الجميلة والخضروات الجميلة إلى أن امتلأت الأكياس. أغلقوها وكل واحد حافظ الكيس. ترجع وراء الطالع نفس الحجم ونفس الشكل من برا. الله الله. المهم وصلوا عند الوزير، كل واحد يقول في نفسه الله يا كريم، الوقت انتهى بس بكمل القصة. قال يلا يا كريم
يقولها بينه وبين نفسه انه ما يفتحها الا الثالث عنده ثقه، يقول يا الله يا كريم انه يفتحها ويعرف من هو الوزير الوافي، لكنه ما تعبهم. قال لهم ملأتموها؟ قالوا وبشرك مليناها. خذيتوا الكويس؟ قالوا أوه. كل واحد يقولها وهو يدري ما يعني يعرف ايش الخويش اللي هو مسويه. المهم قال لهم لا تفتحونها ولا ابغى اشوفها ولا هم يحزنون. ايها الجنود، زهم الجنود اللي ورا، قال خذوا كل واحد بكيسه واذهبوا به في السجن الفلاني في آخر القرية، ما أحد عنده، كل واحد في غرفة 4 في 4 و2 في 2، ما في إلا فتحة صغيرة يتهوى منها. كل واحد مع الكيس اللي معه شهر كامل ما يأكل إلا منه. يلا كل واحد دخل هذا المربع والثاني المربع والثالث مربع. انتهى شهر وقال لهم، قال للجنود روحوا لهم وافتحوا ال3 الغرف، 3 يعني السجن كامل، طلعوا كل واحد من غرفته وجيبوه، عاوز اشوفه. راحوا اخرجوا الاول جثة هامدة مات من الجوع لانه ما اكل الا تراب. اخرجوا الثاني وهو يرتجف جلد على عظم، باقي له يمكن 3 ساعات ويحول مع الاول، خلاص حولوه المستشفى. اخرجوا الثالث والزنبيل على ظهره وباقي فيه فواكه جميله، شبعان كانه راح منتزه. جمعهم، جاب الاول صاحب الكيس الجميل اللي هو الثالث، جابه صاحب الكيس الجميل، والجثه الهامده هذاك خوينا ابو تراب، والرجال على سرير الموت. قال والله ما قلت لهم شطحت بالفيفي، ما قلت لهم يملؤون طبعا تبغون اكملها بالفيفي كملت، بس يبغى لكم ترجم. معلش خربت على المنظمين البرنامج كامل. والله ما قلت لهم يملؤون ال3 الأكياس من أجل أن أقتل الأول، ولا من أجل أن أجوع الثاني حتى يموت، ولا من أجل أن أخرج الثالث بهذا المنظر الحسن. والله ما أردت إلا أن أضرب لكم ولهم مثل الحياة الدنيا. كل واحد في هذه الحياة الدنيا معه زنبيل وكيس ويملأه، وإذا دخل القبر يا أنك بتتنعم بالتراب، يا أن عندك عمل زين وعمل شين وبتاكل واجبك، يا أنك بتتنعم بزنبيلك اللي مليان أعمال صالحة حتى تأتي إلى الله وينظر لك الله ويقول رضيت عنك يا عبدي. هذا مثل الحياة الدنيا. بالله يسمعوني صفقة. هذه ما يبغى لها صفقة، هذه يبغى لها خشوع. أنا أحسب منكم خشعتوا ذلكم زدتوا الطين بلة. طيب قال لهم والله ما أردت إلا أن أضرب لكم مثل الحياة الدنيا، فأنت أيها الشخصية، أيها القبيلي، أيها الرجل، أيها المسلم، أيها السعودي، أيها الأجنبي، أيها المسلم، كلنا اجتمعنا في هذه الكلمة. والله إن معك زنبيل وإنك قاعد تعبيه وإنه ذا الحين مليان بس ما أدري إيش مليان. إنك تدري أنت إيش مليان، مثل يوم جو عند الرجال وكل واحد يقول يا رب إنه ما ينفتح الكيس. والله إنك تدري، بل الإنسان على نفسه بصيرة. تأكد من كيسك، افتحه وشوف إيش فيه، طلع التراب والحشيش والخويش والأشياء الفاسدة وعب عب عب عب، ما عليك حتى لو أنت مطوع، عب امله الزنبيل. تذكر هذول يبغون يسكت، أنا عارف. على العموم مثل الحياة الدنيا، وعرفناكم وقلنا لكم قصة الشيخ، وقلت لكم في البداية كلنا اللي هنا أكرم واحد فينا هو أتقانا لله. لا تدخلك عنصريتك وكذابك. والله العظيم هذول ال3 تروني أشوفهم زين، أن لو ماني ممنوع أطلعكم لأطلعكم هنا، فلذلك لا تفرحون والله ما أطلعكم لو تصفقون بيديكم ورجولكم.
على العموم تحيتي لكم، والله الذي لا اله الا هو اللي الشرف اني خرجت معكم، ويقولون يبغون شيله، ما عندي شيله، ما عندي الا اشيل الراس وارفع احتراما لكم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعدك. لا أبغى أسلم. شكرا لكم حضورنا الكرام، وشكرا لنجومنا لهذه الليلة، شكرا للجميع، شكرا لمن ساهم في إنجاح هذه الليلة، والسلام عليكم ورحمة من الله وبركاته. يا مان. يا خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حيها المالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة أبها يا سحاب المدايم، يا حيها المالك على ضمي البيت. ضيوفنا الكرام